اي شنو فالتوك المن اله؟ اي من قالوا بله هذا المنفذ للحزب واحنا عيشتنا عليه. ما اعرف من وين نتلقاها، يوميا طالعين بسالفة وقصة جديدة، بس انا وصيت الفهد قلت له دير بالكم تفرطون بالمنفذ، هم يريدون ينتفون ريشات الحزب، بدوها بقضيه اميره، وبعدين اخذوا الوزارة وجابوا واحد من طرفهم، وهسه سالفة المنفذ. لا خيه ما ينطوه، تدرين اذا صار الصدق وخذوه نسرح بالقنافذ. فهد يقول لازمين عليهم ملفات فساد، راح يقايضوهم، يعوفون هذا المنفذ ويعطوهم منفذ بمكانه. وداعتك هاي كلها فرارات، لاكو ملفات فساد ولا شيء، هم كاتلين نفسهم على هذا المنفذ، ياخذونه ويعطونهم واحد ما بيه مالات. اقول حجية، شنو هاي السالفة التعبانة تطلع عليك بالبيوت؟ عاباهن الله ان شاء الله، وكان قاعدة ببيتي وساده بابي، لا حاكيه ويا حد لا جايبه، بس انا اعرف هذا الحكي كله منين؟ من هاي الدجاله اللقامه اللي تفتر بالبيوت، اي تفتر بالبيوت وتحكي علي، تقول والله حجية غزوة طردتني، والله حجية غزوة هيجي، وش تسوي؟ تحكي على موتة اميره وتعطي اوصافي. الله لا يوفقها، تدرين اني هم طردتها بعد ولا اخليها تجي عندي بالبيت. يا بخيتي. اي شلون لعد؟ اليوم انطت بيش باكر تنطبيه. يا معاود انا حتى الغانم قلت له تخابر لي عميد جاسر ابو هذا الفوج حماية المنطقة، قلت له تسحب منها هذا كارت ال blue الباج وبعدين اطردها. بس الله لا يوفقهن امهات القيل والقال، هن اللي سوى لها باج وخلنها تطب.